السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة، كنرحب بكم مجددا على القناة في فيديو جديد إن شاء الله. غادي نشارك معكم واحد لونتي أليرجيك ناتوريل، يعني واحد المضاد للحساسية طبيعي 100%. كيتعتبر مكمل غذائي ليس بدواء، وكذلك كيعالج المشكل ديال الحساسيه بدون اعراض جانبيه اللي كيكونوا كيترتبوا مورا استعمال دوك لي زونتي اليرجيك اللي كيكونوا في الصيدليات، دوك مضادات الحساسيه. مع طول المده ديال الاستعمال ديالهم تيترتبوا عليهم اضرار جانبيه او لا عوارض جانبيه. هذا المكمل الغذائي اللي غنهضر لكم عليه اليوم ما فيهش دوك الاعراض الجانبيه اللي كيكونوا مورا استعمال لي زونتي اليرجيك. هذا كيتواجد في الصيدليات وكيتباع بدون وصفه طبيه او بوصفه طبيه. الاسم التجاري ديالو كورالير كبسولات، فيه 30 كبسوله، الثمن ديالو 129 درهم ونص. كيتكون من عناصر طبيعيه من مستخلصات الكريستين، كذلك لا فيتامين دي 3 اللي معروف كيهز لنا المناعه، كذلك وكيخلصنا من بزاف ديال الاعراض الجانبيه اللي كيكونوا كيترتبوا على الحساسيه، وكيهز المناعه وكيقويها، كذلك ما كيخليش لنا دوك الاعراض الحساسيه يبانوا. كذلك كيتكون هذا المكمل الغذائي من الكركمين او الكركم، اللي هو مضاد للالتهاب طبيعي، وكذلك مضاد للحساسيه طبيعي. هذه التركيبه هذه تجمعوا باش يعطيونا مضاد للالتهاب طبيعي كذلك ومضاد للحساسيه طبيعي 100% ناتوريل. كيخلص من دوك الاعراض ديال الحكه ديال الاعين او ديال الانف او السيلان ديال الانف والجيوب التهاب الجيوب الانفيه، كذلك تهيج الحلق او السعال الجاف او الكحه اللي ناشفه تتكون مترتبه على الحساسيه. الناس اللي عندهم الربو او الحساسيه تتكون عندهم داك الكحه ناشفه، كذلك الناس اللي عندهم العطيس بزاف والكحه ناشفه او داك الحلق ديالهم كيكون كيحرقهم. طريقه الاستخدام ديال هذا الدواء 2 كبسولات في اليوم، يعني كبسوله في الصباح وكبسوله بالليل. كتبقى على حسب التجاوب ديالكم مع العلاج. تقدر غير 15 يوم تحسنوا وتلقاو نتيجه، يقدر من شهر، يقدر من شهرين. كتبقى اصلا هذا الدواء هذا ما غيعطيكمش شي اثار جانبيه، يعني ما عندكم مناش خفتوا تستعملوه، ما خفتوا من والو. المرأة الحامل والمرضع ما يمكنش لا تستخدم هذا الدواء الا باستشاره ديال الطبيب. كذلك الاطفال اللي قل من 15 سنه تيستشروا مع الطبيب المعالج ديالهم. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون نال اعجابكم. شكرا على حسن المتابعه.